مرحبا ياسين، مرحبا بك اخويا معنا على Hit Radio. Bon، انت معنا الصباح parce que غادي ترجع ال boxe، ترجع parce que حبستي هذه من 2011، وانت حبستي من 2011 ياك؟ Donc مرحبا. باقي الدارجة شاده؟ مازال معلوم شويه، مازال مزيان، ماشي شويه، بزاف. باقي بزاف عادي. عرفنا انت باقي شاد داكشي مزيان. Bon ياسين معاشي، toi t'es boxeur، t'es né le 19 سبتمبر 97 في الرباط. Yes. ولد الرباط فين؟ لوبيرا، المدينه. سلام كبير، سلام كبير. المدينه، كلشي تقريبا اللي في الرباط كيعرفوا المدينه. انا ولد المدينه، ولد لوبيرا. شرفنا اخويا، مرحبا بك. ثلاثة المرات champion du Maroc في ال boxe، 97، 93، en full contact 98. جوج المرات في ال boxe ومرة في full contact، ثلاث المرات بطل المغرب. واخا، 99 مشيتي من المغرب، مشيتي درتي دزتي من هولندا، بلجيكا، الطاليان، الالمان، فرنسا، ومن بعد installيتي في انجلترا. كنت كنمشي كنقلب على الحظ ديالي. الحظ، انا كنت كنعرف راسي راني boxeur واعر ولعبت هنايا، كنت باغي نمشي الاولمبيات. بنت ليهم انا ما كنلعبش، كنت مازال، قالوا لي انت مازال صغير، ما تمشيش الاولمبيات. شحال كان عندك ديك الساعة؟ كانت 19 عام. 19 عام. 19 عام كانت عندي، كانت مازال هي 18 عام، يعني لحد قبل 19 عام. واخا، اولمبيات شحال تلحق، شحال خاص يكون عندك من عام باش تمشي؟ تقدر تكون 17 عام تلعب. امير خان مشى للاولمبيات كانت عنده 17 عام. Donc ما كاينش مشكل ديال السن. هما يخافوا عليا شوية في المغرب، ما بغاوش يديروا. كنت بطل المغرب ثلاث المرات ويخافوا عليا شوية، ما كيس. ما عندك ما تفهم فيها. خافوا عليك، donc خافوا من قوة الخوف اللي خافوا عليك، خلاوك تمشي. خلاوني نمشي. قالوا voilà خفنا عليه، خليه يمشي باش الناس اخرين يخافوا عليه من جهة اخرى. هادشي. C'est ça ce qui. Mais علاش؟ Parce que حنا هضرنا مع مصطفى الخصم، كتعرف مصطفى الخصم؟ نعرفوا، معلوم. الخصم. مصطفى الخصم هضرنا عليه، هضرنا على بزاف، كاينين بزاف ديال الابطال اللي كيمشيو، كاينين بزاف اللي كيمشيو، كاين des contrats اللي كيتعطاهم في بلدان اخرين، يا اما في l'Europe يا اما في جوي اخرين، كاين des contrats. Mais علاش كتمشيو؟ Mais انت دابا كتلعب لين كتلعب المغرب ولا كتلعب الانجليز؟ انا بديت على الانجليز، ولكن في الاخر انا مغربي، كتبقى ديما مغربي، وليت نهز رايه مغربيه. Donc انا مغربي ونبقى ديما مغربي. Voilà، sinon c'est mais علاش كيمشيو الناس؟ علاش داكشي اللي دابا انت شنو اللي قادي تماك وما قاديش هنا ياسين فاش مشيتي؟ Les entraîneurs، الرياضيين، الا جيتي كاع تجمع كلشي، داكشي اللي كاين لهنا ما كاينش هنايا. يزيدوا يشجعوك، يديروك في الجورنالات. انا درت تقريبا شي 150 مرة حطوني في ال journal في الانجليز وفي هولندا، وعندي les journaux، عندي كنقول لك اكثر من 150 مره. كنت تقريبا في واحد السيمانة وحده داروني شي اربعة ولا خمسة ديال المرات في journal. حيت كنتي ربحتي شي ماتش؟ حيت كنت لعبت مع واحد الميريكاني في 2001 professionnel، ودزت في التلفازه مباشره. وحطوني في ال journal سيمانه وما كيحطوا فيا في journal، وجميع الجورنالات كيحطوك، اللي كيحطك مرة ولا جوج، اللي كيحطك مرة. في سيمانه وحده دزت تقريبا اكثر من اربعة الخطرات. انت هادشي مهم بالنسبة لك parce que c'est la reconnaissance، parce que اعترفوا بداك الشيء اللي كدير، اعترفوا بك انت، اعترفوا باللعب ديالك، اعترفوا بال boxe ديالك، اعترفوا بداك الشيء اللي كدير. اختي، خويا، تابونا في la chaîne YouTube، شكرا شكرا، وبارطاجي الفيديو الا بغيتي، شكرا شكرا، تابونا، شكرا لكم، شكرا.